السلام عليكم. في فيتامين مهم جدا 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 وليه علاقة كبيرة بزيادة الوزن والسمنة. وكل الأشخاص اللي عندهم زيادة في الوزن لما بيجوا يعملوا تحليل للفيتامين ده بيكتشفوا إن هم عندهم نقص فيه. هو فيتامين د. فيتامين د مرتبط بالسمنة بطريقة رهيبة. والحقيقة إن محدش عارف مين اللي سبب مين أو إيه اللي جه الأول. لكن كل الدراسات أثبتت إن كل الأشخاص اللي عندهم زيادة في الوزن لقوا إن هم عندهم نقص فيتامين د بصورة كبيرة أكتر بكتير من الأشخاص العادية. ومحدش فاهم إيه السبب. الموضوع ليه تفسيرات كتيرة جدا بس كلها اجتهادات. لكن النقطة المهمة إن أنا عندي في علاقة فعلا موجودة ما بين فيتامين د وزيادة الوزن وما بين فيتامين د ومقاومة الأنسولين. وفي دراسة تانية لقوا إن أنا لو جبت مجموعة من الأشخاص عندهم زيادة في الوزن واديتهم فيتامين د لمدة 3 شهور، فبعد الثلاث شهور دول على الرغم ان هم بياخدوا نفس الاكل بتاعهم لقوا ان النزول في الوزن اتحسن بصورة كبيرة وملحوظة لما فيتامين د اتحسن عندهم. عشان كده الفيتامين الوحيد اللي احنا بنقول ان هو فعلا ليه علاقة مباشرة بزيادة الوزن هو فيتامين د. فمهم جدا ان احنا لو احنا ماشيين على نظام غذائي وعندنا بلان عشان ننزل في الوزن لازم ناخد فيتامين د، او على الاقل لازم نطمن ان انا ما عنديش نقص فيتامين د. لو انا عندي فيتامين د اقل من 20 فانا جسمي ما فيهوش فيتامين د. لو من 20 ل 30 فهو قليل بس موجود، بس برضه محتاج ان انا اخده. شكرا.